الصلاه على النبي يامه النهارده مدعكه فول. والنبي يا واد زهقت من الفول، كل يوم نسحر فول، زهقنا. لا ما انت النهارده بقى هتغيري بقى، نوعي لنا كده النهارده، اعملي لنا شويه بالطماطم وشويه بالطحينه، دلعي الدنيا كده. يعني هتدلعنا تعملي يعني يا بطتي؟ بس بصراحه يامه احنا عايزين نغير. نغير، انا وانت ناكل شكشوكه وهو ياكل فول. ماشي. طب يلا قومي شوفي جوزك عايز يعمله. انت مستعبده البت جامد انت. مالكش فيه يا بطتي، عاجبني. واحد الكابس ده موت حابس. الكابس اتبطيت؟ مبطوط جامد انا دلوقتي. الواد ابنك فين بقى بالصلاه على النبي؟ مطلوق في الشوارع كده ليل ونهار؟ الدنيا كلها بلاي ستيشن وعجل وقله ادب ومسخره؟ يا اخي يا سيب الواد يلعب وينبسط، الدنيا رمضان. ياما لعبت وانبسطت وكسرت ازاز الجيران وابوك كان يدفع. والنبي ياما انا عايزاكي تدعي لي انا وبطتي ان احنا نخوي الواد ادم. اخرسي يا بت، تخوي ايه؟ ده هديكي بالرجل ادلقك في الدقيق وربنا، احنا ناقصين عيال وقرف. يا بت يا خايبه، ما تقوليش الكلام ده قدامنا. يعني ايه؟ هو سر قومي هفاجئه يعني؟ ماما حامل المفروض انه يتفاجئ يعني. هو ايه دودو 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 ايه الودوده دي؟ ايه انا مش سامع، مش فاهم. كلام نسوان مالكش فيه. يا اسطى محمد اقلع الشوال يا اخويا وروح لمراتك. ليه يروح لمراته ليه؟ بتولد من صباحيه ربنا وراجل سايبها وقاعد معانا هنا. لا بتولد، ده انا اروح اولد معاها. بتولد ده اسمه كلام؟ مين بقى اللي هيرش الكنافه بالصلاه على النبي؟ انت يا جمال. امال مين؟ انت يا جمال؟ ربنا ينتحها بالسلامه. ربنا ينتحنا انا بالسلامه من العيله دي والله. دو عيله هم معلم قد الدنيا، عنده عربيات بتطير على الاسفلت وتولع الدنيا، يقف يرش كنافه. عجبته لك يا زمن. قال من امتى طلعت القصر؟ قال امبارح العصر. ايه المثل ده؟ مش لايق على فكره، مش لايق على الموقف كمان. مشكلتك ياما ان انت شايفاني عيل هلفوت، مش فاهمه ان ابنك بقى معلم ومعلم كبير كمان. لو النبي فاهمه، ده انت سيد الرجال. هو بعد ابوك مين اللي سندنا؟ ما اخوك سابنا وسافر، مين بقى راجل البيت؟ انت عارفه انك معلم وسيد المعلمين والنبي. طب المعلم بقى جعان وعايز يتعشى. من عينيا الاثنين، ده انا اقوم اوضب لك الفول بالسمنه البلدي. ايه؟ ما خدتيش بالك انت من يتعشى؟ يتسحر. يتعشى ده يا واد؟ احنا في رمضان، اسمها يتسحر وبكره يصوم وبعدين يبقى يفطر. يا ستة هصوم انا، قومي بقى اعملي السحور ولا اعملي اكل وخلاص، عايز اكل.